السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. مرحبا في هذا الفيديو هذا اللي خاص بالسنة الثالثة إعدادي اللي غنشوفوا فيه بعض التمارين اللي كتعلق بالجذور المربعة. إذا أول فقرة اللي كتعطى في التمارين بالنسبة للجذور المربع هو التبسيط. كيف نبسط تعبير عددي. Comment simplifier une expression numérique contenant des racines carrées. Comment simplifier des expressions contenant des racines carrées. واحد التعبير تيكون عنده فيه الجذر مربع وتيقول لي بسيط. شنو هو اول حاجه خصني نكون عارف في هذه الفقره هذه؟ خصني نكون عارف واحد الخاصيات درتهم في الدرس قبل ما ندخل للتمارين ديال التبسيط. خاصني واحد القواعد نكون مستحضرهم دائما في البدايه. شنو هي اول خاصيه او لا اول قاعده؟ هي ملي تكون عندي جذر مربع ا في جذر مربع بي. شنو هو يتسمى هذا؟ كيتسمى لا راسين كاري دان برودوي. لا راسين كاري دان برودوي. هاد لا راسين كاري دان برودوي est égal le produit qui est égal le produit des racines carrées A et B. إذا ملي تيكون عندي جذر مربع ديال واحد الجداء كنفرق هذاك الجداء كنفرق هذوك العددين وتندير على شكل جداء. غنعطي مثال. إلا كانت عندي جذر مربع 5 في 7 شنو تتعطي هاد؟ كتعطيني هي جذر مربع 5 في جذر مربع 7. إلا كانت عندي جذر مربع 4 في جذر مربع 3 هي جذر مربع 4 مضروبة في جذر مربع 3. هذه بالنسبة للقاعدة الأولى. بالنسبة للقاعدة الثانية المهمة اللي غادي نحتاجوها في التبسيط شنو هي؟ اللي تتكون عندي جذر مربع أ أس 2 كتساوي العدد أ. هذا كيتسمى لا راسين كاري دان كاري. لا راسين كاري دان كاري. هاد أ أو كاري. هاد أ أو كاري. شنو هي هاد أ أو كاري؟ هذا لو كاري دو أ. لو كاري دو أ. شنو عندي أنا؟ عندي لا راسين كاري دان كاري. دابا هنا باش نوضح شنو قلت. دابا الا كتبت هاد الكتابه شنو كتسمى؟ لا راسين كاري دو بي. لا راسين كاري دو بي. هاد بي سي ان نومبر. في هاد الحاله عندي لا راسين كاري دان كاري. هاد ا او كاري هو واحد المربع. اذا شنو تيساوي لا راسين كاري دو كاري دو ا ايت ايكال ا. غنعطي اكزومبل. الا كانت عندي لا راسين كاري دو 4 est égal la racine carrée de 2 puissance 2 est égal à 2. شنو تتقول هنايا؟ الا كان عندي لا راسين بصفه عامه دائما الا كان عندي لا راسين مع لو كاري كنحيدهم. ندير هنايا باش نوضح بحال كنضرب عليهم بجوج وتيبقى عندي هذا لو نومبر هذا اللي هو 2. دائما الجذر كيمشي مع الجذر تيمشي مع المربع. تنقولوا لا راسين annule le carré. La racine annule le carré. هذاك لا راسين تيحيد معاه المربع. هذه بالنسبه للقاعده الثانيه. شنو هو الامر الثالث اللي خاصني يكون عارفه ضروري؟ شنو هو الامر الثالث ضروري يكون عارف بالنسبه للتبسيط؟ هو خصني نكون عارف كيسكو سا فو دير لي كاري بارفي. انا غنكتب خاصني نكون عارف لي كاري بارفي. شنو هما لي كاري بارفي؟ بالعربيه هي المربعات الكامله. المربعات الكامله. دابا عندي مثلا ا او كاري ايت ايكال بي. هاد لو نومبر بي شنو كيتسمى لو كاري دو ا. هاد بي لو كاري دو ا حيت عندي هنايا اس 2. هاد بي لو كاري دو ا. شنو هما لي كاري بارفي؟ لي كاري بارفي سون لي كاري بارفي سون لي كاري دي زونتيي ناتوريل. يعني تعريف سهل. Les carrés parfaits sont les carrés des entiers naturels. شنو هما les entiers naturels؟ Nombres entiers naturels sont 0, 1, 2, 3, 4, 5 ainsi de suite. هادو كيتسموا الاعداد الصحيحه الطبيعيه. شنو هو المربع ديال صفر؟ الا درت صفر اس 2 غنلقى صفر. مثلا نقدر ندير بحال هكذا مثلا باش نسهل. الا خديت هذا هو اكس وناخذ هنا اكس او كاري. شنو هو اكس او كاري؟ صفر. شنو هو واحد او كاري؟ هو واحد. شنو هو 2 أس 2 هي 4. شنو هي 3 أس 2 هي 9.
4 أس 2 هي 16 وغنمشيو بحال هكا. اذا هاد لي نومبر هادو هما لي كاري بارفي. فين هما لي كاري بارفي؟ هما هادو لي كاري بارفي، مربعات كامله. علاش سميناهم مربعات كامله؟ حيت هما المربعات ديال الاعداد الصحيحه الطبيعيه. اذا لي كاري بارفي سون لي كاري دي زونتيي ناتوريل. وملي تيكون عندي ان كاري d'un nombre n'est pas entier، بحال مثلا تكون عندي 0,5 par exemple au carré est égal à 0,25. Le nombre 25 est le carré de 0,5. 0,5 n'est pas un nombre entier naturel. C'est-à-dire le nombre 0,25 n'est pas un carré parfait. 0,25 n'est pas un carré parfait. ما تيتعتبرش مربع كامل لانه مربع ديال واحد العدد ماشي صحيح طبيعي. هذا سي ان نومبر ديسيمال. شنو هو نقدر ندير كملاحظه رابعه قبل ما ندخل للتبسيط؟ هذه القواعد خاصهم يكونوا عندك قبل ما تدخل في التمرين تبسط. خاصك تكون عارف هذه القواعد هذه. غنقول الا كانت عندي جذر مربع واحد العدد كيف ما كان ان نومبر غيال بوزيتيف، هاد لو نومبر عندي نقدر نصادف ثلاثه ديال الحالات. شنو هو؟ اما يكون هاد لو نومبر ان كاري بارفي، هاد لو نومبر يقدر يكون ان كاري بارفي. اكزامبل يقدر يكون عندي بحال هكذا مثلا racine carrée de 4. Racine carrée de 4 هي 2. Racine carrée de 16 هي 4. Racine carrée de 9 هي 3 ainsi de suite. اذا هاد الحاله الاولى يقدر يكون هاد لو نومبر مربع كامل كنقدر نبسط. الحاله الثانيه يكون هاد لو نومبر ان كاري امبارفي، هذا تكون مربع غير كامل، ان كاري امبارفي. اكزامبل racine carrée de 3. هاد لو نومبر 3 n'est pas un carré parfait. اذا هذا كيتسمى لا racine carrée d'un nombre ou bien la racine carrée imparfait. هذا مربع غير كامل بحال جذر مربع 7. هذا حتى هو 7 ان كاري امبارفي. الحاله الثالثه اللي هي مهمه، هي اللي غادي نصادفها في التمارين بزاف اللي غيعطيوها ليا. غتكون عندي لا راسين كاري دو ا فوا بي. لا راسين كاري دو ا فوا بي. كيفاش لا راسين كاري دو ا فوا بي؟ مثلا الا عطوني جذر مربع العدد 12، هذا المربع هذا العدد 12 بحال حاله ما هي هذه. هذا العدد 12 هو داخل فيه هو واحد الجداء. هاد 12 هو واحد الجداء ديال واحد العددين، هو 4 و3. الا بغيت نعوض هاد الجذر مربع 12، الا بغيت نعوض جذر مربع 12 نقدر نكتب داخل الجذر نكتب جذر مربع 3 مضروبه في 4. وشنو شفنا حنا في القاعده؟ نقدر نفرق الجداء. هذا سيون راسين كاري دان برودوي. نقدر نكتب شنو هي لا راسين كاري دو 4 فوا لا راسين كاري دو 3. هاد لا راسين كاري اذا كنشوف هنا راه بحال رجعت جداء حاله من هنا وحاله من هنا. هذا كيمكن ليه يتبسط. هاد لو نومبر هذا اون بو لو سامبليفيي. هذا يمكن ليا نبسطو، هذا ما يمكنليش نبسط هاد العدد هذا. اذا هاد الحاله الثانيه هاد جذر مربع 4 يمكن ليه يتبسط، غيولي 2. 3 ما يمكنليش يتبسط، غادي يبقى جذر مربع 3. وبالتالي غادي نقول انني بسطت العدد جذر مربع 12. اذا هذا شنو هو التبسيط ديال جذر مربع 12؟ هو 2 جذر مربع 3. اذا ها هي كيفاش وصلت ل 2 جذر مربع 3. اذا الا خديت هذا المثال لا راسين كاري دو 27. دابا شنو هو الدور ديالي انا في التمارين؟ هو مني يقولوا لي بسط فين كنمشي، فين تتمشي لهذا العدد اللي داخل جذر مربع، هذا اللي داخل جذر مربع. كنمشي كنشوف عندي 3 ديال الحالات، واش هو الحاله الاولى ولا الحاله الثانيه ولا الحاله الثالثه. اذا الحاله الاولى واش هذا الجذر مربع، واش هذا العدد اللي داخل الجذر واش مربع كامل. اذا كنشوف هنايا ما عنديش هذه الحاله، ماشي مربع كامل. هذا ما كاينش شي عدد نضربو عدد صحيح طبيعي ندير ليه اس 2 ونلقى 27. هذا العدد جذر مربع 27
عدد قابل للتبسيط، يعني مازال يمكن لي نبسط. اذا هذا العدد 27 كيدخل في الحاله الثالثه، يعني راه هو واحد الجزء ديال مربع كامل ومربع غير كامل. C'est-à-dire 27 c'est un produit d'un carré parfait et un carré imparfait. C'est-à-dire 27 est égal la racine de 9 fois 3. دابا انا عيني ديما تنقول عيني على ما بداخل الجذر، ما بداخل الجذر. شنو كتساوي هذه؟ شنو كتساوي؟ كنطبق القاعده. اذا كانت عندي غاسين دو ا فوا بي ايت ايكال لا غاسين دو ا فوا لا غاسين دو بي، عطيني لا غاسين دو 9 فوا لا غاسين دو 3. la racine de 3. إذا هاد la racine de 9 هذا 9 c'est un carré parfait. On peut le simplifier. C'est-à-dire racine de 9 est égale racine de 3 puissance 2 fois racine de 3 est égal. إذا غنطبق القاعدة اللي شفنا في الأول، اللي ذكرتهم في الأول هما هادو. إلا كانت عندي شي مربع مع الأس 2 كيمشي الجذر مع الأس، غتبقى عندي 3 غاسين 3. دابا انا هنايا راه فصلت كيفاش تفهمها. اما في التمارين يمكن ليا نخدم بطريقه مباشره، كنخدم بهذه القاعده. الا كانت عندي غاسين دو ا او كاري فوا بي ايت ايغال هادشي كله اللي قلناه بحال كنقول لي نخدم به مباشره. اما البرهان ديال هذا هو هذا كتعطيني مباشره ا غاسين بي، هاي كنخدم بها مباشره. الا كانت عندي مثلا la racine carrée de 32, la racine carrée de 32 est égale. شنو تتساوي؟ كتساوي la racine carrée de 16 fois 2. La racine carrée de 16 fois 2. Le nombre 16, c'est un carré parfait. Le nombre 2 est un carré imparfait. Est égal la racine carrée de 4 au carré fois 2. يعني نفرق هادو، نفرقهم على شكل جداءات، غادا تعطيني هي 4 غاسين 2. اذا هاد جذر مربع 32 التبسيط ديالها هو هذا، ها هي لا غاسين كاري دو 32. نشوف هاد المثال فيه ا ايت ايكال غاسين كاري دو 18 بلس غاسين كاري دو 8 موان 3 غاسين 2. اذا شنو هي اول حاجه خاص التلميذ يعرفها في السنه التاسعه؟ غادي يخدم التبسيط ديال جذور مربعه. اول حاجه خاصو يكون عارف هذا راه سيت اون سوم، هذا اون سوم. هذا باش تقرا خاصك تقول عندي هنا اون سوم دو غاسين كاري دو 18 اي غاسين كاري دو 8 اي غاسين كاري دو 3 ولا موان 3 غاسين 2. ملي تنقول هذا اون سوم يعني هاد لي سوم كومبوزي دي تيرم، يعني كيتكون من حدود. هذا المجموع يعني ان كيتكون من حدود. هذا كيتسمى لو بروميي تيرم، الحد الاول، هذا لو دوزيام تيرم، وهذا لو تروازيام تيرم. دابا هذا التعبير هذا كيتسمى مجموع. دابا ملي تيكون عندي التبسيط كنمشي اول حاجه كنقول هنا راه عندي 3 ديال الحدود، الحد الاول، الحد الثاني، الحد الثالث. واخا مزيان. كنشوف نبدا بالجذر المربع الاول. غنقول هاد 18 هادي، هاد 18 واش هو مربع كامل ولا مربع غير كامل ولا جداء مربعين واحد فيهم كامل ومربع غير كامل؟ كنشوف بان هنا ديما انا خصني نكون حافظ المربعات الكامله. يعني داخل هاد 18 هادي تتبان ليا راه كاين واحد المربع كامل اللي هو 9. دابا الا خديت مثلا 18، شنو هي 18؟ هي 9 فوا 2. وإلا مشيت هنا ل 8، شنو هي 8؟ شنو هي 4 فوا 2. دابا كنشوف بان عاطيني 18 و 8، يعني راه عاطين فيهم واحد المربع كامل، ان كاري بارفي. هذا واحد المربع كامل يمكن له يتبسط، وهذا واحد المربع كامل اخر يمكن ليه يتبسط. شنو غادي ندير؟ غنمشي
غنمشي هنايا، غنمشي نعاود نكتب الجذور، غنكتب جذر مربع ديال 18، عفوا ما نكتبش 18، غنكتب la racine carrée de 9 fois 2, on remplace 18 par 9 fois 2, c'est un produit, plus la racine carrée de 4 fois 2 moins 3 la racine carrée de 2. إذا هنا تلاحظ بأن هاد لا racine carrée de 2 هذا c'est un carré imparfait. هاد لو نومبر 2 c'est un carré imparfait، ما يمكنليش يتبسط، صافي تيبقى بحال هكذا، ما يمكنليش نبسط شي حاجة أخرى، كيبقى بحال هكا لا racine carrée de 2. إذا كنجي نبسط أ إيكال، تنطبق القاعدة هادي، نعاود نذكر بها، تنطبق هنا la racine carrée de A fois B est égale la racine carrée de A fois la racine carrée de B، ونعاود نذكر بالقاعدة الثانية اللي هي la racine carrée de B au carré est égale à B. شنو غادي تعطيني هادي؟ غتعطيني la racine carrée de 9 fois la racine carrée de 2 plus، نطبق عاوتاني هنايا، غتعطيني la racine carrée de 4 fois la racine carrée de 2 moins 3 la racine carrée de 2. إذا ديما أنا خدام بثلاثة ديال الحدود، ها الحد الأول، ها الحد الثاني، أنا هذا بوحدو وهذا بوحدو وهذا العدد بوحدو. غنبسط، مازال هذا يمكن له مازال يتبسط، هذا سان كاري بارفي، سيتادير هذا هو 3 لا راسين كاري دو 2 بلس 2 لا راسين كاري دو 2. شنو هي لا راسين كاري دو 4؟ هي 2 موان 3 لا راسين كاري دو 2. اذا هنا فين وصلت دابا؟ يعني ما بقى هاد الجذور كلهم بسطتهم، ولكن تيبان ليا هنا راه كاين واحد العامل مشترك هنايا اللي هو راسين كاري دو 2. اذا هنا هاد الشيء راه عنده علاقه حسب النشر هو التعميل. اذا هنا راه تنفكر في التعميل. اذا هنا ملي كتبان لك راسين 2 غتعامل معاها نتايا بحال راه هي اكس، بحال هي اكس مثلا، بحال هي اكس، ماشي غير زعما في الخدمه بحال كيما عندي اكس، بحال عندي بحال عندي 3 اكس. نعطي بحال مثلا هذه شنو هي باش تستوعبها، ما يخلينيش هذا الغاسين هذا، راه بحال عندي 3 اكس بلس 2 اكس موان 3 اكس. ها هي عوضتي راه جذر مربع عوضتها باثنان. هذه راه سهله في الحساب، نحسب هاد الجوج شحال يعطيوني، غيعطيوني 5. هي 5 اكس موان 3 اكس، 5 موان 3 هي 2، اذا 2 اكس. كيف ما حسبت هذه راه يمكن ليا نحسب هذه. ها هي 3 اكس 3 غاسين 2 بلس غاسين 2، شنو هما هاد الجوج هادو؟ شنو هما يعطيوني؟ غيعطيوني 5 غاسين 2 موان 3 غاسين 2 موان 3 غاسين 2. اذا عندي 5 غاسين 2 موان 3 غاسين 2، شنو تعطيني؟ غتعطيني هي 2 غاسين 2. هذه الا بغيت نحسبها بسرعه، ولكن راهي سهله اننا نحسبها بلا ما نبسط راسي. الا بغيت نعمل غندير بهذا الشكل هذا، غندير قوسين، غندير هنايا جذر مربع 2، غنمشي للحد الاول غنقول عملت بجذر مربع 2، غتبقى ليا 3. غندير زائد هنايا عملت بجذر مربع 2 تبقى ليا 2، هنايا عملت بجذر مربع 2 غتبقى ليا ناقص 3. وإلا حسبت هذا العدد كله غادي يعطيني 2. 5 ونقص منها 3 هي 2، غيعطيني نفس هذه النتيجه هذه.